أرحب بجميع الأخوة والزملاء والأقارب والجيران على حضورهم مناسبتنا المتواضعة، وحياهم الله في محلنا في المزرعة وفي المخيم وعند البل داخل محمية حرة الحرة. فالله يحيي الجميع. اتجه إلى البل وبعدها للمخيم، والله يحيي الجميع والساعة المباركة، ومرحبا ومسهلا بالجميع، حياكم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورنا الكريم، أهلا وسهلا، ونرحب بكم أجمل ترحيب، ترحيبة معطرة بأزكى زهور الأرض وأجملها. مرحبا بكم في حفل الشيخ سعد بن ناصر بن فريج السبيعي، والذي يقيمه ترحيبا بإخوانه وأبناء عمومته. أيها الحفل الكريم، وباسم قبيلة الشرارات ألاد مكلب، أهل الكرم والجود وأهل الجوار الطيب، نرحب بكم أجمل ترحيب. وخير ما نبدأ به حفلنا المبارك آيات عطرة من كتاب الله الكريم، يتلوها على مسامعكم الأستاذ هاني بن علي الجهني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. وأما الآن مع كلمة راعي الحفل الشيخ سعد بن ناصر السبيعي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه الليلة نعدها من ليالي الأعياد اللي اجتمعوا فيها الغالين من قريب ومن بعيد البلاد، والله يحيي الجميع. أنا باسمي وباسم إخواني ألاد مكلب أرحب بجميع الضيوف من السبيع ومن باقي القبائل. أنا أعتبر نفسي معزب بين الشرارات من طيبهم، اغمروني بكرمهم ووفاهم وجيرتهم اللي تشرف، وهذا مو بغريب عليهم. وسبق وانقالوا فيهم العلوم الطيبة الرجال اللي قبلي على مر العصور والتاريخ، واخرها قصيدة الشمري اللي من ضمنها وعنوانها 4 شهادات، اللي يشهد أن الشهادة الأولى أنها الله سبحانه وتعالى هو رب السماوات والأرض، والشهادة الثانية أن الرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد هو خاتم الأنبياء والمرسلين، والشهادة الثالثة يشهد أن حكامنا السعود الله يعزهم أنهم حكام الجزيرة ولا يصلح لها غيرهم أحد، والشهادة الرابعة يقول أشهد شهادة حق علم ثباتي أطيب قبيلة في الشمال الشرارات، وهم يستاهلون بدون قصور في الجميع. والشيء هذا أنا جربته وشفته، وهم على مر التاريخ مذكورون بالعلوم الطيبة، ولا تشرف بوجودي بينهم كأخ. لا أعتبر نفسي ضيف ولا أعتبر نفسي غريب، أعتبر نفسي ولد للكبير منهم وأخو للصغير منهم، والله يعزهم جميع ولا يباغض بينهم. وباسمهم وباسمي أرحب بإخواني وبني عمي وضيوفي جميع، الله يحيي الجميع والليلة المباركة والساعة المباركة، ومرحبا ومسهلا في محلكم الثاني، والله يحيي الجميع. والآن مع كلمة للمهندس محمد بن نماس المشعبي السبيعي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أرحب باسمي ونيابة عن أخي سعد بن ناصر بجميع الحضور، فأقول لكم أهلا ووطأتم سهلا. أيها الحفل الكريم، أسأل الله أن تحفظ بلادنا وقادتنا، وأن يديم علينا نعمة الأمن والأمان في ظل قائدنا وراعي مسيرتنا مولاي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين وولي ولي العهد، أدامهم الله ذخرا لنا وللمسلمين عامة. وبعد، لم أكن بشاعر، ولكن عند مشاهدتي فتحركت الشجون بهذه الأبيات، فاعذروني على التقصير إن كان هناك تقصير. سلام يا حفل زهت فيها الأنوار، في راس نازي والعرب ينظرونه، من دومة الجندل إلى ريع سنجار، كل يشوفه ما تغمض عيونه. في حفل أبو ناصر تهيضت بأشعار، لو كان ما علمت من يحضرونه. شوقتني بالطيب يا نسل الأخيار، الطيب يصنع من سجاياك لونه. يا أميرنا المحسوب في كل الأقطار، ذكرك على في كل دار تجونه. ولا هي غريبة قبلك الوالد البار، الطيب من ممشاه يستخرجونه. وقدم المعذار مع موجز أخبار، للحفل واللي حاضرين بركونه. للحفل واللي حاضرين وهل الدار، أزكى تحايا قلتها تسمعونه. والسلام عليكم. صح لسانك. أما الآن مع قصيدة مع الشاعر خلف بن غريب العنزي. مساكم الله بالخير جميعا، والله يبيض وجه أبو ناصر على هالجمعة المبروكة في هالمحل المبروك، ولا هي غريبة عليه ولا هي أول فعائلها الطيبة. أبو ناصر فخر ونوماس وعز للرفيق وللجار ولا ابن العم، وعلومه كلها غانمة، ولا هي غريبة عليه على درب شيبانه الأولين رحمة الله عليهم. وأنا في محله معزب، وإخواني من قبيلة سبيع اللي جو من الجنوب نرحب فيهم، حنا بالشمال كلنا معازيب لكم، الله يحييكم من ممشاكم الملفاكم. ولا استغرب الوفاء من ابو ناصر يوم يرحب باسم الشرارات، هم يستاهلون وهو يستاهل، والطيبين الله يوفقهم البعض. ابو ناصر اكثر من اخو، تربطني فيه اخوه عمرها سنوات عديده، وهو من قصيدة له الله يحفظه، يقول بي اخوي واغلى شوي من بعض الاولاد، لوني من الغلبه وهو صلب وايل. وانا اليوم اقول اخوي واغلى شوي من بعض الاولاد، لو هو من الغلبه وانا صلب وايل. استرح لا تسترح، قوم استعد، عارفك يا هاجسي ما تستريح. القصيده اهداها لابو ناصر ويستاهل اكثر. استرح لا تسترح، قوم استعد، عارفك يا هاجسي ما تستريح. المشاعر جالها برق ورعد، يوم انا نصيتها الوجه الفليح. يا سلام الله على حضرة سعد، السبيعي قبلة حروف المديح. يا سلام الله على حضرة سعد السبيعي قبلة حروف المديح، عامري من نزار بن معد، من سلالة ضوها يقدح قديح، وافي متسلطن قوله وعد، باني من المجد قصر ما يطيح، يدحم العليا بجنب مرتعد، ويكرم بكف عسف داه الشحيح، يبلج الحجان يا وجه السعد، يا نظيف القلب يا النطق الفصيح، يا مجمل لابته يوم ابتعد، جمل الغلبة من الفعل المليح، وافي الميقاف لا قام وقعد، فزعة المتأملة طب الجريح، حاضر بحاضر ولا يقبل بعد، مثل نو الوسم بالمنشا يضيح. ويش أوصف ويش أخلي ويش أعد، كل ما بك يا سعد داعي مديح. سلامتكم. صح أبو ناصر طلب مني قصيدتي في الشرارات ويستاهلون، والقصيدة موجهها لا الشيخ الفاضل الكريم حاتم الوادي سعيد بن جحليش الشراري الحاضر معنا الليلة، وعلومه كلها غانم أبو معتق. يقول شدوا على اللي يبعدنا المطاريش، نبى الشمال اليوم تان الله راد. القصيدة عمرها تقريبا 5 أو 6 سنوات، ليست وليدة الليلة يعني المعلومية والأمانة يعني. شدوا على اللي يبعدنا المطاريش، نبى الشمال اليوم تان الله راد، الجيب فيه طاري العذر ما فيش، وشلون أحرم الروح من شوف الأجواد، والهاجس أقلع بس ما ينفض الريش، ومن عادته لا هد للجزل صياد، جينا نزور الطيبين الهشاهيش، عز الضيوف اللي يضدون الأضداد، حتيش لو زادنا الأميال، حتيش تقرب ديار الريف لو كانت بعاد، يفز قلبي لاجتماع المداغيش. شرواكم يفز قلبي لاجتماع المداغيش، فزت سجين فك من رجله قياد، ولا جيه من وحشه ولا ناقص عيش، لكن وجيه الخير مصدر للاسعاد، ولا جيه من وحشه ولا ناقص عيش، لكن وجيه الخير مصدر للاسعاد. اللي صارت الجمعة ببيت بن جحليش، كيف أتعذر منك يا حاتم الواد؟ تعيش يا سعيد ولي مثلك يعيش، يا وارث طيبك من أجداد الأجداد، أبوك قبلك يوم جوها الهتاتيش، كسر عمود البيت ووقد بهوقاد، ليلة وزا والوقت برد وغطاريش، والبرد ساطي تحت براق رعاد، وما دام هذا فعل شايبك جحليش، ما للردى يمك مصادر وميراد، ولا انت ما تجزل وزمك تطنيش، تبرك الحملك لو غدا الحمل ضهاد، لك مجلس يبري كبود المعاطيش، وترحيب مثل الطيب بأيام الأعياد، ونفس مثل وبل السحابة المراهيش، والكيف والم وازرق العود من قاد، من لابت يشهد لها الخيل والجيش، عيال مكلب لحتم وجل الأذواد، من لابت يشهد لها الخيل والجيش، عيال مكلب لحتم وجل الأذواد، حمينها بالسيف والرمح ابو ريش، وكم من عزيد دونهن طاح بالماد، صفر عليهن الضعاف معاويش، وحليبهن للضيف والطرق يلماد، تبرتون النيب مع غالي العيش، واما الهوادي روسهن قدم الاشهاد، فزدوبها يوم الجزيرة تناويش، قبل حليب الصافي وزودة الزاد، شهادة العالم مو حكي تخييش، حقائق ما هي ورا الريع من غاد، وعلم الحياة تلفيك فيها المطاريش، يبيد جسم الرجل والذكر ما بعد. وسلامتكم. صح لسانك يا ابو خالد. اما الان مع قصيدة مع الشاعر فيصل بن راشد السبيعي. مساكم الله بالخير جميع. سلام تسليمة وفاء يا الشرارات، لا يهم من حضر. سلام تسليمة وفاء يا الشرارات، يا أهل المواقف، يا زحول الدهايا، يا أهل المكارم في السنين الشحيحات، مبرتين الحشو وسط الصنايا، حلابة الناقة على كل الأوقات، فكاكت الساقة نهار المعايا، سواقة العطفة سيوف المهمات، حريبكم عليه تضوي الضرايا. يا أهل الهجن وأهل الخيول الأصيلات اللي بها تردون حوض المنايا، واختامها تكملة لست الأبيات من شاعر الغلبة. عليكم تحايا وسلامتكم. وأما القصيدة الثانية في إهداء لأبو ناصر سعد. الجيب يمة سعد عدل درق سونه، نصه شيخ علوم الطيب كسبها، سب أبو ناصر عسى الرديان يفدونه، كساب كلمة نعم لمر صاحبها، بابهم شرع موصي ما يصكونه، لو كان غايب ضيوفه ما يخلبها، تلقطلي والقعود الصم بصحونه، ودلال صفر على ناره مجربها، والعود الأزرق مع عيال يسوقونه، نوادر مفلقة تدمي مخالبها، ومن طيب راسه بني عمه يرودونه، وان ثقلت حمولهم عنهم يقوم بها، واهل المطالب اللي عجزوا وتعنوا له لجوه في الطلب ينهي مطالبها، ويشبه الهداد جمه ما يهزرونه، ورود اللي على جاله تندبها، وابوه شيخ اشداد اللي تعرفونه، شيخ وشيخته بالوقفات ماخذها، وجده ازحول النشامة تنثني دونه، فعايله ماضي التاريخ كاتبها. وسلامتكم واعذروني على القصور. صح لسانك يا ابو وافي. قصيدة أخرى والشاعر عبد الله بن جاسر الحيم السبيعي. هذه مهداة للشرارات من غير قصور في الحاضرين. بلغ سلامي يا سعد للشرارات، بلغ سلامي للشيوخ وجبرها، قبيلة سادت مع أهل السيادات، تدرى خواطرها ويدرى خطرها، قبيلة تاريخها حي ما مات، وعمود تاريخ العرب من سيارها، الها مع كبار المفاخر علاقات، مفاخر بالسيف يدفع مهرها، حلبت الناقة على كل الأوقات، موطية روس العدا من سطرها، للضيف حيل الظان وعيال خلفات، وعلى الخوي مزن موقف مطرها، وإن كان ثقل الحمل والعلم شارات، والمشكلة ما كل رجل قدرها، وضاعت هقاوي من تهقوى الثقيلات، أصغر شراري لا حضر ما اعتذرها، في راي شيخ له مع المجد وقفات، للمجد سيرة والاسم يختصرها، اسم اللحاوي حسين بالذات بالذات، قمة صروح المجد فعله عمرها، اسم اللحاوي حسين بالذات بالذات، قمة صروح المجد فعله عمرها، وسلمان ابو خالد وطيبه له اثبات، هديته جزله عندي خبرها، نرفع لابو خالد من البيض رايات، من بحرها لبرها لبحرها، هذا مثل في الطيب ولا الشرارات، مهما أقول أمجادهم ما حصرها. وسلامتكم واعذرونا على القصور. أما الآن مع قصيدة مع الشاعر سعود بن سلمان الشراري. الموقف اللي ما يتجاهله رجال، أسرقت له يا شيخ بنت الحصاني، أسرقت له شرد القوافي على الحال، إن وفق الله من جزال المعاني، يا مرحبا ترحيب تنقدر وجلال، ترحيب من قلب ويضا لساني، يا مرحبا بسبيع في كل منزال، ويا مرحبا باللي حضر بالمكاني، يا مرحبا بعيال ناصر ومنقال، عيال شيخا ما نساها الزماني، شيخا تسجل له مواقيف وافعال، يشهد لها القصيق قبل لداني، خلفوا من خلف صناديد وابطال، يروون حد المرهفات السناني، تاريخ ابوه وجد جده مع الخال، تروي بها الاجيال مع جيل ثاني، الله يحييكم عدد ما بها ميال، واعداد من يسكن قصور ومباني، الله يحييكم على بيت رجال، يضرب على مثله اجيال المعاني، سعد يشرف منسب العم والخال، يشرف الغلبة عريب المجاني، شبره على شبر أكرم الناس وانطال، ما هي غريبة من سحيل اليماني، سعد سعد وانصار بالقلب والوال، يا فرحة الليل أشقر الريش عاني، ما هد مثله ما يتهقواه رجال، هقوة شيخا ما تجيب التماني، نقل أبو ناصر على كل الأحوال، البيت فيه مهيلات وصياني، فيها الحلا والرطب وإخلاص وأشكال، ومن در خلفاته تعبى لواني، ومهيلات الللفة ضايق البال، يشم ريح العود والزعفراني، بيته مشرع يقصده كلها الشال، تلفيه طلقان اللحى واليماني، عليه من سيرة خلف ما بها قدال، وعليه من توصيف حاتم تفاني، لو مالت نجوم السما الجدي ممال، عليه ترسم باقيات المعاني، ما رقرقه في واجبه كل عذال، يرفع بنفسه عن مكان الهواني، حرم بنى بيته على عالي الجال، قمة طويق لها من الصغر عاني، في موقع فيها المجاهيم تختال، اعراض الجنوب ومتعبات السواني، الروح أن تسمع على القاع زلزال، أثقل مواطيها على القاع باني. في الجنحور رقابها كلها طوال، قزال الردوف مركزاتها لذاني، انعودت في فيضة كلها اشكال، بمخلط النوار والديدحاني، صبيهن متحيز من تقل صوال، يابرم على راسه شماغ العماني، وهدر الفحل معهن غدا فيه جلجال، معربا وفيه فوق الثماني، ان جيت تبشر بدرا على عسال، وتبرس القعدان فوق الصياني، هذه حالة الذود مع طيب الفال، بس سمح لهن من فعايله شاني، هذا الفخر والمجد والطيب والمال وعز النفوس أضفى عليها ضماني. سلامة الجميع. صح لسانك يا أبو عبد العزيز. ولا زلنا مع الشعر، وقصيدة أخرى مع الشاعر سعود القضيب الشراري. مهما قلنا فيه يستحق أكثر مما نقول. مرحبا يا أبو ناصر يا فريد الصفات، وصفك هداج تيمة شيخ كل العدود، عوهلي مجمه راهيا للرواة، ما نقص من مجمه يتلاطم بزود، والله اني بوصفك على قولي ثبات، ما تكلم بقولا ما عليها الشهود، شاهدين ان القول من جميع الجهات، الرجال الثمينة حافظين العهود، مجدوك بقصيد كسبك النايفات، نخوتك مستمرة ما لها من نفود، والكرم رمز شخصك ما بعد قلت هات، عفتك ما تواطى ترتفع لك بجود، وفي سلاسة أسلوبك نلت للمصعبات، إن قدمت بقضية لازم لها تسود، منسبك في سبيعا هما للنايبات، مزبنا للمجنة من عصور الجدود، منسبك في سبيعا هما للنايبات، مزبنا للمجنة من عصور الجدود، وانت عزو وبغلبة يسترون البنات، من نصاهم يصير براس عيطة سنود، ينسب لأصل القبيلة أودية فايضات، وحاير سبيع ينسب ويضع عرق النفود، مثبتات معجم قواميس اللغات، موثقة بالكتاب وراصدينه رسود، وانا من اللي بالهيجة من ربوع رمات، كم شجاعا رموهم جودا بالعضود، وانت ناخو مكرب نادر القوم مات، يرمى الاسباع مجيعه ما عليها اللحود، والختامه القولي بالقسم والبتات، قلتها من صميمي واعتذر يا الصمود، بالثلاث الحوارم يا حسين السمات، البكر المزي من بنات القعود، حالفا ما يجني يكفي الفايتات، نشكرك يا سبيع شكر ما له حدود. الحقيقة أبو ناصر حنا نحالف عن البل وهو يعطينا من خيار الخيل، وجزاه الله خير أبو ناصر. صح لسانك يا أبو عيسى. أما الآن قصيدة مع الشاعر مشبب بن صالح اليامي. ما عاد فيه شيء من الكلام الطيب إلا ما قيل يا أبو ناصر هنا، وأنت والله الشارع علوم الغانمة، ومكانك ذا ومقرك بيت عزي لو ذا المبتلي في ذراه، وتلو مسبه وتلو مسبه سبيع معك صراحة يعني. ومهما قلنا والله ما حم والشعر والله ما حم شعره، لكن لما شفنا الناس طلعوا ششنا معهم وطلعنا. قال سلام في حفلة السبعان روس الرجال، الليل هم في سنام المجد قدر ومقام، في حفلكم يا سعد ناصر حصل لي مجال، والنشرف قلتها باسمي وصبيان ايام، ما عليك زود. رقيت مجد الوفا واصبحت مضرب مثال، وبنيت بيت انت مسبه سبيع الكرام. الضيف يلقى الشحم ومبهرات الدلال، واسمك سطع في الشمال اقول عاشت لسام. والضيف يلقى الشحم ومبهرات الدلال، واسمك سطع في الشمال اقول عاشت لسام. هذه سبيع الوفا وسبيع ترقى الطوال، اي والله سبيع في يوم يثور الغسام. وسلامتكم جميع. صح لسانك يا أبو صالح. قصيدة مع الشاعر سلمان بن ساري الشراري. مهما تزيل بابو ناصر يستاهل أكثر منه. سلام يا راعي الوفا ما كر الطيب، اللي على المعروف نفسه شفيه. أقول هل اللي يعرف المواجيب لأبو ناصر كزها له هدية. يا مرحبا بك عد ما هوذل الذيب، سبع الخلا في سهلة تنجر هدية. لك موقفا يوم المواقف تصعيب، تقدم على المعروف بنفس انجرية. لك موقفا يوم المواقف تصعيب، تقدم على المعروف بنفس انجرية. وتقدم على الطاولات بروس المراجيب، يوم من خطوة اللاش تقصر يديه. وتقدم على الطاولات بروس المراجيب، يوم من خطوة اللاش تقصر الدنية. عفيف نفس وتعطي الحق وتجيب، أعطاك ربي من إجزال العطية. أنت الذي وانصار بالأمر تصعيب، تحل صعب معسكرات القضية. هداج تيمة عن سموم الوهيب، مجربا هداج شيخ الجوية. أيضا ويشهد لك شبابا مع الشيب، الك المواقف يا ربيع السمية. من لابتا تقدم على الفعل والطيب، بني سبيع أهل الوفا والحمية. ذباحت الجزلات حيلا من النيب، طبع الكرم لأهل الكرم أقدمية. وللضيف حلوين النبا والتراحيب، عادات ربعا باللوازم وفية. ويوم القى تروي سيوفا محاديب، إلى اعتلوا من فوق بنت العبية. حماية الساقة نهار المكاسيب، إلى اختلط عجرمك والمطية. حريبهم يشكي جروحا مع طيب، وعقب السطر تبقى عزومة ردية. عل الولي يقاك رب المطالب يقار قبي عن الصنوف البنية. أما الآن مع شيلة والمنشد ماجد بن مشبب اليامي. مساكم الله بالخير جميع، صلوا على النبي. العمر محدود ولا الوقت له دوره، وانا الى الحين واحزاني هي احزاني، والوقت لو جار ما اهتميت من جوره، بدري على الوقت يامرني ويناني، أحيانا فيها عقل وأحيانا مطيوره، وأحيانا تخطي علي وتقول بالعاني، تضحك على لهجتي لا قلت معجورة، والحين صارت بلهجتنا تحداني. أما من المشاركة الثانية فهذه قصيدة ونصيحة. يقول العمر وقفات والدنيا دروس وعبر، والعاقل اللي عرف الايام وحمولها، ردات الافعال للفاطن ترد الخبر، شفت تجربة عمري فادتني وبفصولها، انزل الغالي للغالي مكان وقدر، وانغاب صاحب فله عذرين ويقولها، والثالثة ثابتة ما عاد فيها عذر، سلم على اللي لقى الحاجة يطولها. إن جاملوك القراب خلهم واعتبر، وإن أكرموك الكرام بعز مرسولها. ما راح تعرف خويك غير عقب السفر، وما كل من يحتمل للصعبة ينولها. إن عانك الطيب ولا مال كل الصبر، انصى وجيه الحشام وجنب خبولها. حنا بشر بس دام الله خلقنا بشر، ما فيه نفس تخطي ويبدولها. له الثناء والحمد والفضل له والشكر، بيبان رحمته مفتوحة على طولها. واللي يخاف الهزيمة ما يجيب النصر، غامر على الكايدة حتى تجي حولها. ومعرفة الأجواد كنز وكنز طول الدهر، والناس صنفين كل عارف نزولها. يا طيب طاف فعله لين قد له ذكر، ولا ردي مع الرديان وذيولها. واللي يسمى صقر ما هو بلازم صقر، احيان لسميته عكس مفعولها. اربح رفيع المعرفة وانتبه لا تخسر، من قال انا اللي الهام لاقيل منهولها. وعشان تسلم من الزلة وحكي البشر، ثمن حجم كل كلمة قبل لا تقولها. من جادل الجاهلين يضيع له في بحر، لا تخاطب الناس اللي مستوى عقولها. ثنتين خذها معك يا من يهمه الأمر، وصى عليها الحكيم الطيب مفعولها. لا تمدح العود لين يحط فوق الجمر، ولا تمدح الناس حتى تظهر فعولها. سلامتكم جميع. أما الآن مشاركة قصيدة مع الشاعر ماجد بن مشبب اليامي. هذه قصيدة في مفضي الغالي، أهدالي بكرة وسويت فيه قصيدة. يقول: سلام من يامن لكم يا الشرارات، يا أهل الوفا والطيب وأهل المروة، وأخص أبو مشعل راعي الفعل بالذات، مفضي الغالي حفيد السموة. تهدي البكار وتنثني في المهمات، وتقابل القوة بعزم وقوة. ربع نهار الهوش ترقطي ولايات، قوم على الناموس تطنخ حموة. وأهل الكرم من عاد الأيام صلفات، من ماضي الأزمان ما هو بتوه. وأهل الحرار النادرات الأصيلات، خذتوا من المجد المسمى علوه. إن الشرف يا كاسبين الجمالات، وإن مع الوافي علاقة أخوة. واختامها صلوا كثير الصلوات على رسول الله وراعي النبوة. سلامتكم جميع. صح لسانك يا ماجد. أما الآن مع فقرة تكريمية يقدمها مطلق بن فرج السبيعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. لي الشرف أني أوقف قدامكم جميع كبير وصغير. والله أنا أبو ناصر أنه فخر وعز للغلبة جميع، والله يبيض وجهه ويستاهل والله العظيم الهدية هدية أنها قليلة في حقه، ولا والله أنه يستاهل أكبر. وافي وافي، الله يطول عمرك. علي الحرام إني صادق أبو ناصر. الله يبيض وجهك، الله يبيض وجهك. من هلا الغلبة، من هلا الغلبة، اسبيع الفخر للمجد روس، مجدها ما ينحصر موجزه بالقابها. مرحبا ترحيب احلى من طلوع الغروس، يشرح صدور المساير ريح طيابها، يشرح صدور المساير ريح طيابها. لسانه وشوي شعري ورا الحدب محبوس، والقريحة في إجازتها عصابها. لين جتني دعوة حررت قد الهجوس، استثارت عوب الأفكار والله جابها. شاعر حب المطالق داخل مغروس، دونهم كل المعاذير قفل بابها. في محل اللي يدوس الخطر للنعم دوس، المدايح لا ذكر تدعو رقابها. مغني اللي خاطره من خرايتهم حسوس، مطلق المسجون لفزعة يترابها. عون من حطه زمانه كذا بين الضروس، من دار الطراطير هي على مرقابها. النشامة من مراجل سعد. الأسوس الشرارة الدهايا عما حربها. هم جنب سحج العشاير ضحى اليوم العبوس، هم هلل بالكلهم حالبت حزابها. هم ناصرة الشريعة محاربة المجوس، هم هل ازهل وابشروا تم سد شنابها. هم كريمين اليماني عزيزين النفوس، هم مقدرة المعارف وعز اصحابها. مثل سلمان ابو خالد ما فكر بالفلوس، حشمة لصحيبها غالية اصحابها. هم ذخر من ترس فعل يمنها العروس، اللحاوي شيخته ما تهز اطنابها. والنهاية مرحبا يا الوقوف ويا الجلوس، عند ابو ناصر سعد هادسي غنابها. لسانه وشوي شعري ورا الحدب محبوس، والقريحة في اجازة تهدي عصابها. لين جتني دعوة حررت قد الهجوس، استثارت عوب الافكار والله جابها. شاعر نحب المطالق داخل مغروس، دونهم كل المعاذير قفل بابها. في محل اللي يدوس الخطر للنعم دوس، المدايح لا ذكر تدعو رقابها. مغني اللي خاطره من خرايتهم حسوس، مطلق المسجون له فزعة يترابها. عون من حطه زمانه كذا بين الضروس، ندر الطراطير هي على مرقابها. النشامة من مراجل سعد تاخذ دروس، ابن جازع سلة سيوفنا وصابها. شيد اللي تنهط ويق من بين الطعوس، عد ضمن محافظات البلد وحسابها. من هلا الغربة سبيع الفخر للمدروس، مجدها ما ينحصر موجزه بالقابها. مرحبا ترحيبنا احنا من طلوع الغروس، يشرح صدور المساير ريح طيابها. في ديار طيبها الهات ناقلها العسوس، الشرارة الدهايا عما حرابها. هم جنب سحج العشاير ضحى اليوم العبوس، هم هلل بالكلهم حالبت حزابها. هم ناصرة الشريعة محاربة المجوس، هم هل ازهل وابشروا تم سد شنابها. هم كريمين اليماني عزيزين النفوس، هم مقدرة المعارف وعز اصحابها. مثل سلمان ابو خالد ما فكر بالفلوس، حشمة لصحيبها غالية اصحابها. هم ذخر من ترس فعل.